لو ناوي تنسف تعالى كل منسف. النهارده هنجرب مع بعض حاجه جايه من الاردن طازه علينا. ده منسف اردني لسه جاي برزه باللحمه بالحليب اللي عليه، فاحنا هنجربه وندوق مع بعض الاول ده مع بعض. النهارده هنجرب مع بعض المنسف ده من مطعم الاول هي كده. ده تقريبا الجميد، انا مش عارف يعني ايه وضعه، بس ان شاء الله يبقى كويس. يبقى كده اول مره ادوق الجميد مع بعض. هو تحس انه لبن عليه فروت ليمون بيعمل كده. ده رز المنسف، هو رز بالحليب او الجبين. شايفه عادي الصراحة باللحمة يعني. بص انا الصراحة برضه شايف ان اللحمة عادية يعني. بس يمكن يكون التيست ده بالنسبة للي عارفه فهو كويس. انا مستغرب الصراحة، او ممكن يكون ليه طريقة بيتاكل بيها. وفي واحدة دكوز، فانا اعتقد الدكوز برضه مش هتغير حاجة في الطعم يعني. بس ممكن احطها جربها كده. انا عايز اقول لك ان الدكوز ده اجمل حاجة في الوجبة دي حقيقة. وده الجميد نزل بيه كده. انا ما اعرفش هو الجميد فعلا ولا لا، بس يعني اللي اعرفه ان المنسف لازم يجي معاه جميد. انا شايف ان هو عادي الصراحة. دي كانت تجربتي النهاردة مع المنسف الاردني. شايف ان هو عادي الصراحة. وده تقريبا عيش مرقوق. عيش مرقوق عادي. بس هو الميزة ان الكمية ما شاء الله محترمة يعني. يعني الكمية من اللحمة من الرز كويسة. شكرا لكم فولو. كل سنة وانتم طيبين وسنة سعيدة عليكم ان شاء الله. بعد ما وصل لنا الاوردر اوكي، فانا الحقيقة يعني اللي عجبني هو الدكوس. هو معرفش هو اسمه ايه. ده تقريبا الجميد اللي هو المالح، الرز او العيش مع اللحمة.